انا من داك النوع اللي ما كياخذش حبوب منع الحمل. انا ما كنشربش الكينه ديال الحمل اللي كتمنع الحمل، ما كنشربهاش، ما كندخلهاش لصحتي. وغادي نقول لكم كيفاش ما كنحملش. اول حاجة راجلك خاصو يكون متفهم. ثاني حاجة انت خاصك تكوني ادرى ان داكشي اللي كتدخلي لصحتك هو سم قاتل وكيسبب سرطانات وكيسبب في اكياس الثدي وبزاف ديال المشاكل الصحية. خويا انا ما ناخذش حبوب منع الحمل باش نرضيك انت. راه بامكانك دير العازل، بامكانك دير القذف الخارجي، ما علينا. كاينين شي عائلات اللي عندهم رجالهم معكسين ما تيبغيوش يديروا لا قذف خارجي لا عازل، حقه ما حقه باش نحس بالشهوة، ما علينا. الوصفة شنو هي؟ كتاخذ كاس ديال القزبر حبوب، سجلوا الوصفة باش تعقلوا عليها. كاس ديال القزبر حبوب تديرو في كاسرونه وكتكب عليه 3 ديال الكيسان ديال الماء، وكتخليهم داك الماء يغلي حتى كيولي المقدار ديال الكاس بحال كينشف داك الماء، كينقص كيولي مقدار الكاس. كنصفيه كنحطو جانب. اجي نقول لكم فوقاش نستعملوه. منين كتسالي منك الدورة، النهار اللي كتبغي تمشي دوشي صافي كتنشفي، كتبغي دوشي باش تصلي، باش ترجعي تصلي ولا ديري جماع ولا ديري علاقة مع الزوج ديالك. منين كندوش وكنخرج من الدوش كناخذ كنشرب داك الكاس مرة واحدة في الشهر. ما كتحمليش، ما كاينش حمل، تليقي ولا ما تليقيش، مجربه 100%. انا كنقول لك انا كنديرها، انا ما كنشربش حبوب منع الحمل. ايوا اختي هادشي اللي كاين.